السلام عليكم ورحمة الله. أيها الكرام، تعلمون أن الخبر المنتشر الآن موضوع السويد واختطاف الأطفال. السويد تنكر تماما أنها تختطف الأطفال، وناصرتها على ذلك بعض القنوات مثل قناة الحرة المدعومة أمريكيا كما تعلمون، وأعلنت أو نشرت خبرا بعنوان السويد ترد على خطف أطفال المسلمين بين علامات تنصيص. يعني هذا المصطلح المستخدم هو مصطلح غير دقيق. طيب، تعالوا نرى ماذا يقال في هذا الخبر. تقول الحرة: وقالت وكالة الدفاع النفسي السويدية، وهي مؤسسة حكومية تهدف لمواجهة المعلومات المضللة، إن موقعا إلكترونيا باللغة العربية يتضامن مؤسسوه مع تنظيم داعش هو من يقف وراء الحملة المضللة. إذن اللي وراء الحملة على السويد هو أناس مناصرون لداعش. لكن لحظة، يعني كثير من المسلمين تكلموا، مش موقعين وثلاثة، وكثير من المسلمين أتوا ببينات ودلائل. لا، خلينا نفترض أن هؤلاء كلهم دواعش. لن نأخذ كلامكم أيها المسلمون، كلكم إما متأثرون بهذا التنظيم أو أنكم من هذا التنظيم. مش معقول يعني دولة مثل السويد، هذه الدولة الإسكندنافية، ومعروف كم هي الدول الإسكندنافية جميلة وعادلة وفيها رفاهية وحرية وتستوعب الجميع، معقول طلعتوها مرة واحدة تختطف الأطفال؟ اتقوا الله يا مسلمين، لا تفتروا على السويد. ولذلك في هذه الكلمة لن نأخذ كلامكم أيها المسلمون، وإنما سنأخذ كلام أناس ما لهمش علاقة بالإسلام خالص، حتى نرى ماذا يقولون عن السويد. طيب، تعالوا أول حاجة نرى هذا التقرير من ال NCHR. NCHR اختصار للنورديك كوميتي فور هيومن رايتس، يعني اللجنة الشمال الأوروبية اللي هي تمثل يعني دول فنلندا والسويد والنرويج والدنمارك ويمكن كمان أيرلندا، لحقوق الإنسان. اللجنة الشمال الأوروبية لحقوق الإنسان. طيب، هذه اللجنة أصدرت تقريرا عام 2012. أول حاجة عنوان التقرير: The Child Removal Cases in Sweden and the Neighboring Nordic Countries، يعني سحب الأطفال، حالات سحب الأطفال في السويد وفي الدول المجاورة. تعالوا نشوف مين كاتب هذا التقرير، لعلهم يكونون أيضا داعش. تعالوا نشوف. طبعا سأضع لكم كل المصادر في التعليقات إن شاء الله علشان تراجعوها وتتحققوا من دقة الترجمة. هذا النص اللي في التقرير يقول: نحن الموقعون أدناه، المحامون والقضاة وأساتذة القانون السابقون وأستاذ علم النفس وعلماء النفس الاستقصائيين وطبيب من السويد، بما في ذلك المحامون وأعضاء اللجنة التوجيهية للجنة الشمال الأوروبي لحقوق الإنسان NCHR لحماية حقوق الأسرة في بلدان الشمال الأوروبي. إذن هؤلاء هم كاتبو التقرير وكلهم من السويد. طب مش ممكن برضو يكونوا داعش كما تصفهم الأخبار السويدية؟ أنا على علمي، يعني التقرير هو في عام 2012، بالتالي على علمي أن هذا التنظيم ظهر في عام 2012، ولم نسمع أنه كان قد وصل إلى السويد في ذلك الوقت، وأن عددا من أعضائه أصبحوا محامين وقضاة وأساتذة قانون وأستاذ علم نفس. لم نسمع هذا، وبالتالي يفترض أن هؤلاء ما لهمش علاقة بداعش. طيب، يقولون: نرسل هذا الطلب إلى مجلس أوروبا واللجنة الوزارية والبرلمان الأوروبي لإجراء تحقيق شامل في الحالات السائدة جدا والمدمرة لسحب الأطفال التي تتم ممارستها بشكل يومي في دول الشمال الأوروبي المجاورة. طبعا بتكلموا عن العنوان عن السويد، يعني السويد وما جاورها. تعالوا نشوف النص بالإنجليزي علشان المستغرب: of the very prevalent and destructive child removal cases، الحالات السائدة جدا والمدمرة لسحب الأطفال والتي تمارس بشكل يومي. هذا تقرير كتبه أناس من السويد وليسوا مسلمين في غالبيتهم على الأقل، إذا مش كلهم كمان، من غير المسلمين. طيب، بالمناسبة هذا التقرير له مختصر وهناك الفول ريبورت، يعني هناك مختصر للتقرير وهناك تقرير كامل. في المختصر تجد هذه العبارة في المختصر: باك جراوند، يعني خلفية عن الموضوع، ترجمتها كالتالي: منذ بداية القرن العشرين أصبح لدى السويد ودول الشمال الأوروبي قوانين تمنح سلطات الرعاية الاجتماعية القدرة على إبعاد الأطفال قسرا عن رعاية والديهم، ويبدو أن هذا يحدث على أسس تعسفية، ومن ثم يتم وضعهم في دور رعاية أو في مؤسسات بين أناس غرباء تماما عنهم.
ومنذ عام 1920 حتى يومنا هذا تم إخراج أكثر من 300 ألف طفل في السويد من منازلهم ووضعهم إجباريا في دور للرعاية البديلة. في نفس التقرير، في التقرير المفصل، التقرير الكامل اللي راح ننشركم رابطه إن شاء الله، ترون هذه الفقرة. ملخص هذه الفقرة ماذا تقول؟ يقول فيها هؤلاء الخبراء: من خبرتنا فإن السوسيال في كل من السويد، النرويج، الدنمارك وفنلندا، إذا مش بس السويد، تستهدف العوائل التي فيها والد واحد. يعني ممكن تكون أم زوجها مات أو ما دخلش السويد أو طلقها، أو رجل وزوجته ماتت أو مش موجودة معه، فالسوسيال تستهدف هذه العائلة أكثر. والأضعف اقتصاديا وتعليميا educationally، والتي لديها مشاكل صحية، والعوائل المهاجرة. العوائل المهاجرة للي بيقول لا المسألة ملاش علاقة بمهاجر مش مهاجر، هذه اللجنة تنص على العوائل المهاجرة. أيضا يقولون أيضا الآباء الذين لديهم معتقدات دينية وفلسفية تبدو غير مناسبة سياسيا، كثيرا ما يعتبرون آباء غير مناسبين، مما يؤدي إلى سحب أولادهم منهم ووضعهم في بيوت بديلة. إذن هذه اللجنة من 10 سنوات بتقول اللي دينهم مش مناسبنا، مش مناسب للسلطات السويدية، ومعتقداتهم الفلسفية مش مناسبة للسلطات السويدية، هؤلاء مستهدفون أكثر من السوسيال في السويد وفي غيرها، ليسحب أطفالهم منهم ويعطوا لعوائل بديلة، مما يؤدي إلى سحب أولادهم ووضعهم في بيوت بديلة. من بدايات 1980 يقول التقرير هرب عدد كبير من العوائل من السويد ليحموا أطفالهم من الأخذ إلى بيوت بديلة. إذن في عوائل عمالها تهرب من 1980 بعدما رأوا ما يتعرض له آخرون. طيب تعالوا نرى مصدرا آخر. هل يا ترى هذا المصدر داعش؟ لا مش داعش. تعالوا نشوف. هذا المصدر يا كرام هو جريدة الكومبس. هذه الكومبس أو صحيفة الكومبس، هذه صحيفة الكومبس مدعومة من الحكومة السويدية وناطقة باللغة العربية. طب ما الدليل أنها مدعومة؟ سنثبت لكم في التعليقات إن شاء الله، وهذا شيء معلن، يعني هم مش مستحيين منه أبدا. يعني في جريدة الكومبس ترون هذا التقرير بعنوان ندوة حول أخذ الأطفال من قبل دائرة الشؤون الاجتماعية السوسيال. إذن عقدت ندوة عن هذا الموضوع. أي عام؟ عام 2018. عام 2018. ستستغربون من الصراحة الشديدة في هذا التقرير. ما هو مدام يعني كلام يقال في قاعات ثم لا يحدث شيء، خلي الكل يحكي اللي عنده، ما فيش مشكلة، عشان تبدو السويد كدولة ديمقراطية وعادلة وحرية على كلامهم، وبعد ذلك خلاص ما فيش حاجة حتتنفذ. كل من يريد تنفيذ أجندة معينة سينفذها، وخلي كل واحد يخبط راسه بالحيط، ما فيش مشكلة، قولوا كما تريدون. ضمن التقرير هذا على موقع الكومبس الموالي للحكومة السويدية، تعالوا نقرأ مع بعض. ثم ألقت الناشطة، بعد ما يتكلموا بمقدمات كثيرة وأنه كانت هناك فقرات كوميدية ومش عارف إيش، ثم ألقت الناشطة إليزابيث هذه داعش؟ لا مش داعش، مش مسلمة فيما يبدو من اسمها كمان. ثم ألقت الناشطة إليزابيث كلمتها وتحدثت عن مسيرتها وتاريخ قانون السوسيال في السويد، وذكرت أن دائرة السوسيال لا تقوم بتطبيق القانون كما هو مكتوب، وأن تقارير دائرة السوسيال يتم المصادقة عليها في المحكمة بنسبة تقارب 98%. يعني إيش عاوزة السوسيال؟ المحكمة بتطج الختم على ما تريده السوسيال. وأنه عندما قررت مع حوالي 40 محاميا الاحتجاج على السوسيال لتعسفه وعدم التزامه، لم يجدي ذلك نفعا، فتوجهت إلى المحكمة الأوروبية. إليزابيث هذه معها 40 محامي، السوسيال ما ردتش عليهم. طيب، واحتجت على السوسيال، السويد ما ردتش عليهم، فتوجهت للمحكمة الأوروبية، ولم يسمح لهم بالكلام هناك لتسليط الضوء على هذه القضية سوى لمدة 5 دقائق فقط. شايفين العدل في المحكمة الأوروبية؟ سمح لها بالحديث 5 دقائق، بعدين سكر تمك وخلاص. وتابعت في عام 2010 تم سحب 17,200 طفل، قالت وهذا رقم مخيف. وحتى عام 2014 تم سحب 32,000 طفل. وأضافت أن الحكومة تصرف أموالا باهظة للعائلات التي يوضع عندها أطفال وتقدر بالملايين. العوائل السويدية البديلة اللي بتكون ملحدة أو نصرانية أو رجل مع رجل يمارس الجنس أو مرأة مع مرأة، ما فيش مشكلة. وهناك وضع غير صحيح، تقول إليزابيث، وهناك وضع غير صحيح لأن السوسيال يعمل على إغراء الطفل المحتجز عندهم ويقوم بتقديم له ما يريد، يعني بتقديم ما يريد من أجل أن لا يعود لأهله بحسب ما ذكرت إليزابيث. إذن إليزابيث بتقول لك السوسيال بتغري الولد، نعطيك اللي بدك إياه،
أهلك مش مناسبين إلك، ما ترجعش لأبوك. أما الراتب الذي يدفع يقدر ما بين 20,000 كرون و40,000 كرون شهريا من دون دفع ضرائب للعائلة الحاضنة. وعن أخذ الأطفال قالت يعني إليزابيث: هناك من يشجع على ذلك، حيث يوجد سوق تجارية لهذا الموضوع، يعني عملية استرقاق، عملية سبي. وهذا مشروع خطير، والخطير ليس فقط تجريد الطفل من ثقافته الأصلية، بل يعملون على إغرائه ويقولون له: لو أردت الذهاب لأي مكان نرسلك، ويقولون له: نحن مستعدون لأن نشتري لك أحدث موبايل لو أردت، وهذا كله لإقناع الطفل لأن يبقى عندهم، ويظهروا له بأن أهله لا يستطيعون شراء مثل هذه الحاجات. طيب، في نفس التقرير: وطرح أحد الحضور سؤالا عن كيفية التعامل مع حيلة العائلة الحاضنة لتجنب حضور الطفل المقابلة التي يحددها السوسيال مع أهله عن طريق إغرائه برحلة أو نشاط ممتع خارج المنزل. يعني الأصل الآن هو سحب الولد من العائلة وحطوه عند عائلة سويدية. العائلة السويدية تريد أن تتحايل علشان ما تسمحش للولد يشوف والديه، فبتروح بتقول له: تعال ناخدك على حديقة، تعال ناخدك على نشاط رياضي علشان ما يشوفش والديه. نعم. فكان رد المحامية باولا، اسمها باولا، محامية أخرى: يجب أن لا تكون هذه الطريقة موجودة، ولكن الفعل شيء والقانون شيء آخر، ومن المفروض أن لا يتبعوا تلك الطريقة، بل عليهم تسهيل المقابلة حتى لا نشوش أفكار الطفل. يعني هو الأصل ما يحصل هيك، لكن للأسف بيحصل. وبتروح العائلة الحاضنة، العائلة السارقة، تأخذ الولد وبتعطل عليه أنه يشوف والده إلى آخره، وكلام كثير. الآن وأحد يعني الأصل كل 6 أشهر تقدم دعوة أنه نريد استرداد الطفل، فواحد من الحضور قال: أنا أبقى أقدم دعوة كل 6 أشهر حتى 10 سنوات. أجابت باولا قائلة: يوجد ناس لا توجد عندهم خبرة، ولهذا يجب وضع محامي ليقوم بهذه المهمة. وكما ذكرت صحيح، للأسف لسبب عدم الخبرة تمشي الأمور 6 شهور وراء 6 شهور، حتى تمشي الأمور لعدة سنوات من دون أن يدري الأهل بذلك. إذا نعم، ممكن تسحب المسألة سنوات طويلة وأنت تقدم قضية تلو القضية عشان تسترد أولادك ما تستطيع تستردهم. وقال المحامي: جهاد؟ لا، ما دام جهاد هذا مسلم، بلاش ناخذ كلام مسلم، مش هناخذ كلام مسلم، مع انه طبعا الكلام هو ايضا نفس الشيء، انه بيتكلم عن ان هذه العوائل السارقة يدفع لها مبالغ ضخمة، وبالتالي بتتحايل عشان تبقي الولد عندها بأي طريقة. ثم تكلم الشيخ حسان إمام أحد المساجد في مالمو وقال: سأتكلم عن تجربة مدتها 30 سنة في السويد، وعملت إمام في المسجد الكبير، وعملت في قضايا الطلاق، وأنا أعمل كمستشار وخبير لدى الدولة في القضايا الدينية والاجتماعية. وسأقدم لكم نصيحة من أخ لإخوانه، وهي: أول نقطة، السوسيال لا يدق الباب عليكم، بل أنت الذي تدق الباب عليه، أنت الذي تدق عليه الباب. خيبك يا إمام المسجد، لأن هؤلاء هم الذين في العادة يأتون ليدافعوا عن السويد ويجملوا صورة السويد. المحامية إليزابيث والمحامية باولا واللجنة المؤلفة من أناس ما لهمش علاقة بالإسلام عمال بتقول بيسرق الأولاد ويغرون حتى لا يعودوا لعوائلهم. وحضرة الشيخ حسان المستشار خبير لدى الدولة في القضايا الدينية والاجتماعية، ومن هؤلاء بتيجي قاصمة الظهر بقول لك: لا، الكلام مش صحيح، أنت السبب في أن أولادك يؤخذوا منك. من مثل هؤلاء تأتي المصائب. على كل، السؤال الأخير، هذا كله تابع للمقالة. مين يا جماعة؟ المقال في الكومبس، الصحيفة الموالية للحكومة السويدية. السؤال الأخير، يعني في نفس التقرير، السؤال الأخير كان عن موضوع الطفل الذي لقي حتفه بهجوم كلب مفترس عند إحدى العوائل الحاضنة في مدينة أوروبرو، وتساءل عمن تقع المسؤولية وهو في بيت الحماية. تصور معي الآن شعور والدين مسلمين أخذ منهما ابنهما وترك لدى عائلة، وهذه العائلة أهملته، غضبت منه، أيا كان السبب، تسلت عليه، الله أعلم ما الذي حصل، وإذا بكلب يفترسه وينهش لحمه، والعائلة تعرف أنه ابنها افترس ونهش لحمه، الله أعلم يسلم لهم هذا اللحم الممزق ولا لا كمان. فسأل: يعني يا ترى ماذا يحصل في هذه الحالة؟ الجواب بكل بساطة: السوسيال لا يحاسب، بل تتم محاسبة تلك العائلات الحاضنة بيت الحماية. السوسيال ملوش علاقة. كما رأيتم أيضا في حلقة عبد الله الشريف أن هناك حالات، مثلا حالة من بنت أعطيت لرجل على أساس أنه هذا أبوها البديل واغتصبها 100 مرة، ولما اكتشف هاي المحكمة موجودة، ما فيش مشكلة. يعني السوسيال ملوش علاقة، وبس مهمة السوسيال يخطف الأولاد يسلمهم لعوائل بديلة، ويحصل اللي يحصل، ينهشوا كلب، يغتصب، ما فيش مشكلة خالص.
بعد هذا تخلل المؤتمر تقديم قهوة لمدة 20 دقيقة، وبعد انتهاء المؤتمر أجاب المحامون على بعض الأسئلة، وقدمت جمعية كذا كل من شارك وحضر هذا المؤتمر وقدمت باقات ورد لكل السادة المحامين. ونفضل الجمع وخلاص، ما فيش أي مشكلة، كل واحد روح على بيته بعد ما شرب قهوة وأخذ باقة ورد، وتبقى الأمور على ما هي عليه. طبعا ما فيش مشكلة تنشر مثل هذه الأخبار ما دام ما فيش أكشن، ما فيش فعل، ما فيش أي تصرف سيبنى عليه. متى بتكون المشكلة؟ لما طلعت ضجة كبيرة وأثارها المسلمون وسلطت الأضواء على السويد وأحرجت، حينئذ طلعت قرونها وبدأت تدافع عن نفسها وتكذب ما كانت تقوله هي نفسها عن نفسها. شوفوا يا جماعة، هذه الورقة العلمية فيها جواب على من يقول طب ماشي هم بيخطفوا الأطفال وآمنا يا سيدي ماشي، طب مش ممكن بالفعل أنه يعني في عامة الحالات هؤلاء الأطفال يستفيدون نفسيا واجتماعيا وأخلاقيا؟ ماشي احنا مقيمين، احنا مقدرين معاكم آخرتهم ضاعت وكفروا وفقدوا الإسلام، بس ممكن دنيويا يكونوا يعني مثلا تحسنت أخلاقهم وثقافتهم وعاشوا حياة الرفاهية والسعادة. تعالوا نشوف يا سيدي، تعالوا نشوف. في هذه الورقة بعنوان، طبعا هذه الورقة من ويلي اونلاين لايبراري وعليها 132 إحالة، ورقة يعني انتشرت، لكن حتى لما يكون منشورة في الأوساط العلمية سوت ما حدش بهمه، بلها واشرب ميتها ما دام فيش ضجة إعلامية وتسليط أضواء. بعنوان Into Adulthood A Follow-up Study of 718 Young People Who Were Placed in Out of Home Care During Their Teens. الورقة تتكلم عن أولاد وضعوا خارج بيوتهم، إما عند عائلات بديلة أو في مراكز يعني ليس لدى والديهم. تمت متابعة هذه الحالات 718 حالة، والورقة صدرت عام 2008. الآن هذه الورقة لا تتكلم بالضرورة عن أولاد مسلمين سحبوا من آبائهم، وإنما عن أولاد بعضهم يعني حسب تعبير الورقة عندهم مشاكل سلوكية وهناك أسباب أخرى. المهم أن السوسيال في السويد أشرفت عليهم. هذه الورقة عن السويد أشرفت عليهم. وتعالوا نشوف الآن تربية السوسيال ما أجملها. شوف يا جماعة، طبعا في الأبستراكت اللي هو مختصر الدراسة سأقرأ باختصار. ومما تم رصده لدى الشباب من الإناث والذكور في المجموعة الأولى مقارنة بأقرانهم الذين لم يدخلوا الرعاية، اللي لم ينعموا برعاية السوسيال، أن هناك معدلات عالية جدا للوفاة المبكرة والمشاركة الخطيرة في الجريمة والعلاج بالمستشفيات بسبب مشاكل الصحة العقلية والأبوة في سن المراهقة، يعني ممكن واحدة تكون حملت بالحرام فصارت أم على سن مبكر، ومشاكل الدعم الذاتي يعني مش قادر يرعى نفسه، والتحصيل العلمي المنخفض. إلى أن يقولوا وقد تم رصد معدلات عالية جدا من العلاج بالمستشفيات بسبب مشاكل الصحة العقلية بين الشباب الذين تم إيداعهم بسبب المشاكل السلوكية. وقد ثبت أن فشل وتغيير الإيداع لدى أسر كفيلة كان مؤشرا قويا للتشخيص السيء طويل الأجل bad prognosis، يعني على المدى البعيد الآثار كارثية. في هذه الورقة نفسها الورقة العلمية المنشورة The results for young people placed in secure units were dismal. يتكلمون عن نتائج الأولاد الذين وضعوا في هذه دور الرعاية. طيب at age على سن ال 25 لهؤلاء الذين العينة التي رصدت على سن ال 25 70% منهم had been in prison or were dead. 70% منهم كانوا في السجون أو ماتوا. Not a single one was doing well. ولا واحد فيهم كان عايش حياة سوية. If all negative indications in the outcome ladder were included. يعني إذا أخذنا بعين الاعتبار كل المعايير التي وضعت. وبالتالي يا جماعة هذه تربية السوسيال. تعالوا نرى هذا التقرير الذي نشر تحقيق استقصائي للتلفزيون السويدي SVT في شهر نوفمبر 2020، يعني قبل كام؟ قبل سنة وشوي، حول تعرض الأطفال والمراهقين لحالات اعتداء مختلفة، ضرب، إدمان، استغلال جنسي في مراكز رعاية الأطفال المراهقين التابعة لمصلحة الشؤون الاجتماعية السوسيال في السويد. التحقيق شمل نحو 200 من أصل نحو 1000 مركز موجود في السويد. إذن الأولاد يتعرضوا كثير منهم للضرب، الإدمان، الاستغلال الجنسي. طبعا سيأتي من يقول لك طب افترض أن أبا الولد أو أمه كانوا يصيحون عليه أو يشتمونه أو يهينونه. ما هو طبعا أنا أقول لكم بالمناسبة يقينا سيحدث هذا، يقينا سيحدث في بعض العائلات. ممكن الولد ينضرب، ممكن ينشتم، ممكن يهان، ممكن مش عمال بندافع عن هذا أبدا طبعا، ولكن انظروا إلى الجنة التي سوف يذهب لها لما يروح مع السوسيال. عندك انتحار، موت، عقد نفسية، وفاة مبكرة، استغلال جنسي إلى آخره. طيب
تعالوا بعد هذا كله نقرأ في نفس الصحيفة الموالية أو في إحدى الصحف الموالية للحكومة السويدية اللي هي أكتر، اسمه أكتر، أخبار السويد، وهذه باللغة العربية، في الأيدي الأمينة للسوسيال. شوفوا هم فخورين بالإنجاز العظيم لعام 2020. كم بلغ عدد الأطفال والشبان الذين رعتهم دائرة الخدمات الاجتماعية السوسيال خلال 2020؟ بيفتخروا بهذه الإنجازات العظيمة 27300 الذين تلقوا رعاية خلال 2020. الآن اللي بيعنونا منهم أكثر شيء 33% من هذا الرقم، تتكلم عن حوالي كم؟ عن حوالي 9000. الرعاية الإجبارية، حنرعاك يا ولد غصب عنك، حناخدك من بيت أهلك ونرعاك عندنا غصب عنك. وشوف العنوان، في الأيدي الأمينة، وشفنا كم هي أمينة بالفعل. مصادر أخرى، تعالوا نرى مصادر أخرى. هذا الالتماس بيتيشن نشر من زمن وبعنوان Let our children go، أطلقوا سراح أولادنا. البيتيشن كان موضوعه أننا نريد إيقاف هذه المهزلة التي تحصل وما يفعله السوسيال من سحب الأولاد من العوائل. البيتيشن شارك فيه مئات الأشخاص قبل أن يغلق. التلفزيون الروسي هذا الكلام، شوفوا الخبر، قبل 11 عاما خبر بعنوان Stolen by Swedish Social Services. Stolen by Swedish Social Services، سرقوا من الخدمات الاجتماعية السويدية. Russian Mother Slams Authorities for Taking Twins. روسية تنتقد بشدة السلطات لأخذها بنتيها التوأمتين. شوف دول البنتين المسكينتين سحبتا من أمهما رغما عنها وعنهما. مين أخذهم؟ السوسيال. مين يتكلم عن هذا الكلام؟ التلفزيون الروسي قبل 11 عاما. طيب تعالوا بعد ما شفنا هذه المصادر اللا داعشية وكلامها عما يحدث في السويد على أيدي السوسيال، تعالوا نقرأ من جديد ماذا يقول الإعلام السويدي حاليا. على التلفزيون السويدي SVT يقول هذا الخبير في الوكالة السويد للدفاع عن النفس: حملة تهديد ضد السلطات السويدية، إسلاميون يطالبون بهجمات إرهابية. الله أكبر. وفي الراديو السويدي: حملة التهديد ضد السويد دعوات لأعمال إرهابية. بالله عليكم لما يكونوا بيكذبوا بهذا الشكل الوقح علينا ونحن نرى بأنفسنا أنه العمال بتكلم عنكم لا هم أعمال إرهابية ولا تطرفية ولا حاجة من هذا كله، كيف تريدوننا أن نثق بروايتكم للأحداث؟ كيف تريدوننا أن نثق بروايتكم لسبب سحب الأطفال من والديهم؟ كيف يعني؟ بالله عليكم. بعدما رأينا هذا الذي رأيناه كله، نوجه رسالة لهؤلاء الذين يخذلون ويثبطون، وبعضهم للأسف يعني بسمي نفسه أنه إمام، وتحتفي المواقع السويدية الرسمية بكلامه. بالله عليكم اسكتوا، بالله عليكم ضبوا لسانكم واسكتوا. هذه المهازل والمآسي كانت تحصل طوال الفترة الماضية. لا أنتم ساعدتم الأهالي في استرداد أولادهم، والأهالي يشتكون عليكم ويقولون أننا طرقنا أبواب رؤساء في الجالية الإسلامية وهيئات ولم تسعفنا ولم تنجدنا بشيء، ولا حذرتم الناس من أن يهاجروا إلى السويد، ولا أخبرتموهم أن الشرف، ثقافة الشرف ممنوعة في السويد، ولا عملتم حاجة ملموسة على أرض الواقع لتستردوا أولاد المسلمين في السويد، بل والأصل تستردوا أولاد الناس. إحنا دعوتنا دعوة لكل الناس. ما عملتوش حاجة، بس مطالبات قانونية لربما فاترة وباهتة. اضربوا راسكم في 600 حيط. السلطات السويدية في النهاية بتمشي اللي في دماغها ولا يسمح لأحد أن يعترض، واللي اعترض اعمل اللي انت عاوزه. ثم بعد ذلك لما إخوانكم المسلمون في العالم هبوا لنجدة هؤلاء المساكين، لما هب العالم لنصرتهم، جايين تتفلسفوا عليهم وتقولوا ما لكمش دعوة أنتم بالسويد، أنتم ما بتعرفوش حاجة عن السويد. اسكتوا بالله عليكم، اسكتوا بالله عليكم، أعلنوا سكوتكم. بس هذا الذي نريد أن نقوله يا جماعة، ويعني علشان تعرف مدى موثوقية ومصداقية هذه المصادر. شوف هم نفسهم اللي كانوا بالأمس لما الكلام غير مؤثر ينشروا الأخبار، لما صار الكلام مؤثر هم أنفسهم على نفس المواقع قلبوا القصة 180 درجة. لا أحد هددكم بهجمات إرهابية كما تقولون ولا أعمال من هذا النوع كله، فقط كفوا شركم عن المسلمين، ردوا إليهم أولادهم، لا تخطفوهم. ونقول للمسلمين إذا استمر هذا الكلام يحرم عليكم البقاء في هذه البلاد، بلاد مكتوب عليها الشرف ممنوع، يحرم عليكم البقاء فيها. يا أما تتغير يا أما تخرجوا. والسلام عليكم ورحمة الله.